يشهد استعمال حق النفاذ إلى المعلومة هذه الأيام في تونس اهتماما متزايدا من قبل جميع شرائح المجتمع ومن قبل عديد منظمات المجتمع المدني. هذا الاهتمام يتزايد إثر انطلاق هيئة النفاذ إلى المعلومة في تونس في أعمالها القضائية وإصدارها أولى القرارات التي شملت جميع أنواع الإدارات في تونس. هذا الاهتمام الذي شهده حق النفاذ إلى المعلومة شهد بالتوازي اهتمام عديد جمعيات المجتمع المدني ومنظمات المجتمع المدني بهذا الحق وبطريقة استعمال هذا الحق في مجالات خصوصية على غرار البيئة والصحة وغيرها من المجالات. لكن الاهتمام المتصاعد باستعمال حق النفاذ إلى المعلومة ما زال في خطواته الأولى، ونأمل كمنظمة في تنمي هذا الاهتمام في الأيام القادمة من خلال تحكم المواطنين وتحكم منظمات المجتمع المدني في آليات استعمال هذا الحق، وخاصة في آليات التظلم المتاحة التي تمثل الضمانة لتكريس هذا الحق في تونس. المستقبل يبدو واعدا في بلادنا في ارتباط بحق النفاذ إلى المعلومة، وذلك من خلال الآليات التي وفرها قانون النفاذ إلى المعلومة في تونس، لكن من خلال كما قلت الاهتمام المتزايد لاستعمال هذا الحق في هذه الأيام، والتي نأمل أن يتواصل في مستقبل الأيام. نأمل أيضا أن يكون استعمال حق النفاذ إلى المعلومة موجها إلى بعض المجالات التي تكتسي أهمية قصوى في تونس على غرار مكافحة الفساد، ونأمل أن يكون استعمال حق النفاذ إلى المعلومة من بين آليات التوقي ومكافحة الفساد في تونس. كما نأمل أن يكون استعمال حق النفاذ إلى المعلومة آلية من آليات إصلاح الإدارة وتحسين جودة الخدمات الإدارية في تونس. مواصلة العمل على تفعيل حق النفاذ إلى المعلومة في تونس مسألة مبدئية وغير قابلة للنقاش. غير قابلة للنقاش لأن تونس ديمقراطية ناشئة لم تتكرس فيها بعد جميع أسس الديمقراطية الفعلية وجميع حقوق الإنسان في تعريفها الكوني من حرية التعبير وغيرها من الحقوق. ولذا مواصلة العمل على تفعيل حق النفاذ من رأيي هو أحد الدعائم لتفعيل هذه الحقوق وبناء ديمقراطية بأسسها مشاركة فعلية للمواطنين في تونس، وأسسها أيضا احترام مبادئ حقوق الإنسان في كونيتها. من الذي من دوره أن يعمل على تفعيل هذه الحقوق؟ جميع الأطراف معنية بالعمل على تفعيل حق النفاذ إلى المعلومة. جميع الأطراف يعني الأطراف الحكومية، الأطراف الحكومية المستقلة والإدارية المستقلة على غرار هيئة النفاذ إلى المعلومة، ومواصلة العمل على تفعيل أدوارها ثلاث: الدور القضائي في البت في الدعاوى، الدور التثقيفي والتوعوي للمواطنين، والدور الرقابي لما يحدث في مجال الشفافية بشكل عام. الحكومة أيضا مسؤولة كجهة إدارية على تفعيل حق النفاذ بإيجاد الأساليب والأدوات للموظفين والعمل على إصلاح الإدارة وتوجيه العمل الإداري نحو مزيد من الشفافية. المجتمع المدني في تونس أيضا معني بدرجة كبرى لتفعيل حق النفاذ ومواصلة العمل على تفعيل حق النفاذ من خلال نشر الوعي لدى المواطنين واستعمال حق النفاذ وإبراز أهمية استعمال حق النفاذ. المواطن بدوره معني بتفعيل حقه الشخصي في النفاذ إلى المعلومة لدعم تركيز ديمقراطية فعلية أسسها المشاركة وأسسها حقوق الإنسان في تونس. أمثلة كيفاش كان الحق في نفاذ المعلومة هذا مهم على الآخر في تونس. كان نقولوا أمثلة يجيني لمخي المثال الآخر اللي قعدت عمل بوليميك في البلاد هو قائمة جرحى شهداء الثورة اللي رفضت الدولة أنها تمدها تعطيها للصحافة والمجتمع المدني، فقامت مجموعة من الناس بتقديم مطلب في نفاذ المعلومة للهيكل المعنية
تم رفض المطلب هذايا، فتقدم بشكوى منظمة للهيئة تنفيذ المعلومة في تونس، والهيئة أقرت بوجوب تخريج قائمة الشهداء وجرحى الثورة. القائمة هذه اللي قعد الناس كل كتسنى فيها سنين، 8 سنين تقريبا. دونك مطلب نفاذ المعلومة بحق نفاذ المعلومة باش يتم تمكين الناس من القائمة هذه. فما عدد أمثلة، فما عدد مطالب كانت مهمة على الآخر في علاقة بالصفقات العمومية، في علاقة حتى في الكورة في آخر مرة في علاقة بالتعاقدات نتاع مدرب المنتخب الوطني. فديما معناها اليوم بديت فما حركية شوية، مش برشا لكن فما حركية شوية، فما أمثلة ملموسة كان فيها مهم على الآخر قانون الحق في نفاذ المعلومة. وكان بفضل القانون هذايا تم أخذ وثائق ومعلومات كانت محجوبة لعدة سنوات. هناك برشا تقاطعات ما بين الحق في النفاذ إلى المعلومة وما بين المحيط، ولا ما بين كل ما هو بيئي. في تونس خصوصا فما تقاطعات هذه سهل انك تلقاها، بما انه فما برشا وفما بعض الاماكن اللي تعاني صراحه من التلوث، واللي الناس ماهيش منجمه، ما عندهاش حتى معلومه في علاقه بالمكان نتاع المصانع، في علاقه بالمجامع الكيميائيه. نذكر على سبيل المثال قفصه وقابس اليوم اكثر مناطق تعاني من التلوث، وبالحق في نفاذ المعلومة نجم ياخذوا معلومات. اليوم المجتمع المدني في المناطق هذوما ديجا قاعد يقدم في مطالب في نفاذ المعلومة، والمجتمع المدني في المناطق هذه قاعد ياخذ في المعلومات، وعلى بناء على المعلومات اللي قاعد ياخذ فيها قاعد يبني في استراتيجيات واضحة من أجل مكافحة التلوث في الزوز مناطق هذه خاصة. بالنسبة للحق في النفاذ إلى المعلومة وعلاقته بالحق الصحي، نحن في منظمة الميدان 19 مكتب شرق القاسم الإفريقي اللي في تونس قمنا بمشروع يتعلق بالحق في النفاذ إلى المعلومة وكيفية تحسين الخدمة الصحية في منطقة قفصة وقبلي وتوزر. بعد التجربة نتاع المشروع هذا اكتشفنا اللي مهم على الآخر إنه المجتمع المدني، الصحفيين وعامة الناس تتمسك بالحق هذا من أجل تحسين الخدمة الصحية، على خاطر معرفتك بالمعلومات المتعلقة بالصحة عندها امباكت مهم على الآخر في تحسين الخدمة الصحية في حد ذاتها، وإنها تخلي المواطنين والمواطنات يطالبوا بحقهم في صحة محترمة، وزاد يطالبوا في حقهم إنهم يتمتعوا بخدمة صحية ذات جودة وذات مستوى عالي.